يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى نتغدى النهارده كده. ايه انا مصوره الاكل ده معاكم بقى قبل كده من زمان، يعني انا ما طبختش بقالي كتير الصراحه. قلت بقى ايه اغرفه معاكم كده عشان نتغدى. بس عامله حبه رز بشعريه ما شاء الله بيتكلموا عن نفسهم اهو. كده هغرفه بقى كده، هغرف الرز عشوائي كده، مش حاطه بولات ولا حاطه في حاجات. عايزه اكل ايه كده النهارده؟ ايه اكل زمان اللي بيسند القلب ده اهو. اغرفه كده، اغرف بقى اطباق كده على قد اكلنا كده. اغرف اخر طبق اهو. اغرف الطبق الصغير ده كمان كده. الباشا دي بقى الحلوه دي وطعم ايه روعه. بصوا خضره وحلوه ازاي عاملاها بقى اهو. انا بقى عندي هنا بغرف لكل واحد يغمس مني ياكل منه يشربه، والكل واحد كده بيرجعوا ايه اللهم صل على النبي فاضيين. واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك كومنت حلوه كده على الغدا الحلو ده بتاع النهارده ده. غرفت الملوخيه. هنظم بس الاكل ده بس شويه كده. اللحمه اهي بصوا بقى ايه سلقه حلوه كده. حاطه لها جزرايه وحاطه لها بصلتين 3 بصلات، وحاطه لها اللهم صل على النبي جزر وقطايه وملح وفلفل. ما بحطش للحمه ورق لورا ولا حبهان ولا الحاجات دي، علشان اللهم صل على النبي اللحمه بتبقى ايه مش زفره ومش زي الفراخ والبط والحاجات دي، تبقى شربتها رايقه كده وحلوه اهي. اللحمه اهي بصوا بقى، وحاطه لها 3 بصلات علشان احنا بنحب البصل مع اللحمه قوي كده. حاطه لها 3 بصلات اهي. اللهم صل على النبي. بصوا بقى ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه دي؟ ايه ده؟ فاصوليا بيضه بقالي يجي 6 أو 7 شهور ما طبختهاش. قلت اطبخها بقى معاكم النهارده كده، غدا النهارده كده، مع اني يعني ايه الجو مش ساقع قوي، بس ايه يبقى اكلها حلو. هغرب برضو كل واحد كده واحده. ده ربع كيلو فاصوليا ناشفه بيض كده اهو. كده واغرف الطاجن الصغنن العسول ده لمنى، عشان منى ما بتاكلش الحب بتاع الطبيخ على فكره. بتاكل الاغلبيه بتاكل الميه بتاعه الطبيخ، ما بتاكلش الحب بتاع الطبيخ. الطاجن الصغير ده اهو. اشيل بقى الباقي ده واحط بقى العيش في الميكروويف يسخن. شغلي الميكروويف كده. حط الطاجن الصغنن العسول ده كده. اللهم صل على النبي. قاليه طبق بدنجان حلو كده محدد. انا ما عنديش بقى بدنجان عروس الصراحه وكسلت اخرج. كان عندي بدنجان رومي في الثلاجه. قلت بقى ايه اقلي كده طبق وقليته كده ووضبته. وده بقى كان غدانا النهارده. واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده، وتفضلوا اتغدوا معانا واشوفوا الشكر على خير ومع